السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في هذه الحلقة من برنامج المجد المفقود. حديثنا الليلة عن شخصية إسلامية معاصرة، شخصية اتخذت طريق المقاومة، شخصية تربت ما بين العلم والجهاد، ما بين الكتاب والسيف، ما بين تحفيظ القرآن وتعليم علوم الدين إلى حمل السلاح ومقاومة المعتدين. إنه شيخ المجاهدين وأسد الصحراء، عمر المختار. عمر المختار شخصية إسلامية فذة، ولد رحمه الله في قرية جنزور عام 1862 بمدينة برقة الليبية، ونشأ رحمه الله يتيما حيث توفي أبوه وهو في طريقه إلى مكة المكرمة لأداء فريضة الحج. نشأ عمر المختار في قرية جنزور في قريته بين الزوايا والكتاتيب يتعلم القرآن الكريم، ثم سافر إلى الجغبوب ليمكث فيها 8 سنوات يتعلم فيها العلوم الشرعية على يد علماء ومشايخ السنوسية، وفي مقدمتهم الإمام السيد المهدي السنوسي قطب الحركة السنوسية. فدرس اللغة العربية والعلوم الشرعية والقرآن الكريم، وحفظ القرآن الكريم عن ظهر قلب. شارك عمر المختار في الجهاد ضد الفرنسيين في الحرب الليبية الفرنسية في السودان الغربي، فأظهر شجاعة وقوة وذكاء في قتال الفرنسيين، فذاع صيته بين مناطق إفريقيا. فانطلق رحمه الله بعد ذلك لينشر الإسلام في هذه المناطق الإفريقية النائية. ثم في عام 1911 عندما أعلنت إيطاليا الحرب على الدولة العثمانية وأعلنت إرسال بوارجها الحربية إلى سواحل ليبيا، وبدأت البارجات الحربية بصب قذائفها على مدن الساحل الليبي درنا وطرابلس ثم طبرق وبنغازي. كان عمر المختار في تلك الأثناء مقيما في جالو بعد عودته من الكفرة، وعندما علم بالغزو الإيطالي سارع إلى مراكز تجمع المجاهدين حيث ساهم في تكوين مجموعة كبيرة من المجاهدين، ثم قاد عمر المختار هذه المجموعات من المجاهدين. وكانت الحركة السنوسية هي التي تتزعم الجهاد في ليبيا في هذا التوقيت، وكان عمر المختار من أبرز قادة الحركة السنوسية. فلما حدثت الحرب العالمية الأولى وحدث الانقلاب الفاشي في إيطاليا في أكتوبر 1922، وبعد انتصار الجبهة التي كانت بها إيطاليا في الحرب العالمية الأولى، ازداد الضغط على الداخل الليبي وازداد الضغط على السيد محمد إدريس السنوسي، فاضطر إلى مغادرة البلاد وعهد بالأعمال العسكرية والسياسية إلى عمر المختار. وعندما علم عمر المختار بالنوايا الاستعمارية الإيطالية ذهب إلى مصر يستشير السيد محمد إدريس السنوسي في الأمر ويتدارس معه الموقف، ثم عمد إلى تقسيم قيادة المناطق على قادة أقوياء، وتولى عمر المختار القيادة العامة، قيادة هذه المجموعات من المجاهدين. بعد الهجوم الإيطالي على مدينة إجدابيا الليبية أصبحت بذلك كل العهود والمواثيق التي كانت بين المجاهدين وبين الإيطاليين لاغية، وانسحب المجاهدون من هذه المدينة وذهبوا جميعا لينضموا تحت لواء الجهاد، تحت لواء القائد عمر المختار. كما بادر الأهالي بإمداد المجاهدين بالمؤن والعتاد والسلاح. كان يقوم عمر المختار ورجاله بهجمات مضادة شرسة على المعسكرات الإيطالية، وكبدهم خسائر كبيرة، استطاعوا أن يسببوا خسائر كبيرة وهزائم متتالية، مما جعل الجانب الإيطالي يطلب التفاوض مع عمر المختار ورجاله. بعد ذلك قرر موسوليني هذا الحاكم الفاشي أن يسحق المقاومة الليبية سحقا تاما. قرر موسوليني هذا الحاكم الفاشي أن يسحق المقاومة الليبية سحقا تاما، فأرسل موسوليني قائدا إيطاليا عسكريا بدرجة مجرم حرب اسمه غرسياني. فلما وصل غرسياني إلى ليبيا عمد إلى خط الإبادة الجماعية والإحراق. عمد هذا المجرم إلى قتل النساء، وعمد إلى قتل الشيوخ بطريقة بشعة. كانوا يأخذون كبار السن إلى الطائرات ثم يلقوهم من فوق الطائرات. كانوا يأخذون الأطفال ويرسلونهم إلى الفاتيكان حتى يتنصروا ويصبحوا من النصارى. فقام بعمليات إحراق للمنازل واغتصاب للنساء وقتل للشيوخ وخطف للأطفال، عمليات إجرامية بشعة. عمد إلى عقد محكمة ما يسمى بالمحكمة الطائرة، محكمة كانت تعقد الجلسة وتفند الأدلة وتحكم إما بالجلد أو الإعدام، ويتم تنفيذ الحكم في نفس اليوم. محكمة بشعة بكل المقاييس. ثم بدأت بعد ذلك المعارك الحاسمة بين المجاهدين الليبيين وبين المحتل الإيطالي الغاشم. ألقت الطائرات الإيطالية ما يقارب نصف مليون طن من المتفجرات على منطقة التاج والجوف، ثم بدأوا بغزو منطقة الكفرة حتى سقطت في أيديهم عام 1931. وكان لسقوط منطقة الكفرة أثر كبير في نفوس المجاهدين. وبينما كان عمر المختار يقوم باستطلاع أحد المناطق، عرفت الحامية الإيطالية بوجود هذا المقاتل العظيم، فأرسلت قوات لهذه المنطقة لحصارها حتى يستطيعوا أن يأسروا هذا البطل. فلما علم غرسياني بهذا الأمر جاء مسرعا
وفي صباح اليوم التالي للمحاكمة في صبيحة يوم 16 سبتمبر عام 1931 اتخذت إيطاليا جميع التدابير الممكنة لتنفيذ الحكم في هذا البطل، وقامت بإحضار 20,000 من الأهالي وجميع المعتقلين السياسيين ليشاهدوا المنظر ليكون عبرة. وما هو بعبرة إن هو إلا قدوة وأسوة نظر هؤلاء إليه، أخذوا منه القدوة وأخذوا منه الأسوة. وحلقت الطائرات فوق الأهالي وفوق المعتقلين حتى تصدر أصواتا قوية لا يستطيع الشيخ أن يخاطبهم. وفي تمام الساعة 9 صباحا سلم الشيخ عمر المختار إلى الجلاد، وقام بوضع المشنقة حول رقبته الكريمة، وكان وجهه يتهلل بالشهادة وكله ثبات وهدوء يستقبل أجل الله عز وجل. إن الغزو الإيطالي لليبيا كان في أواخر أيام الخلافة العثمانية، كان عام 1911. قبل هذه الفترة بعامين فقط كان اليهود والمستعمرين استطاعوا أن ينزلوا الخليفة من على عرشه، واستطاعوا أن ينزلوا السلطان عبد الحميد الثاني من على عرش الخلافة العثمانية تمهيدا للقضاء على هذه الخلافة وإنهائها. فما قصة هذا البطل السلطان عبد الحميد الثاني؟ ما قصته مع اليهود؟ وما قصته مع هرتزل؟ وما رده على طلبهم بإنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين؟ ولماذا اختاروا اليهود فلسطين؟ وماذا فعل السلطان عبد الحميد لتوحيد العالم الإسلامي؟ ولماذا فشلت محاولته؟ كل هذا والمزيد إن شاء الله في الحلقة القادمة من برنامج المجد المفقود. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.